بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ወንድምቶቼ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ይህ በአንድነት ለዲን የቁርአንና የዳዕዋ ግሩፕ ለጀማሪዎች እየተዘጋጀ የሚቀርብላችሁ ትምህርት ነው። ዛሬ በአላህ ፍቃድ ክፍል 11ን ከክፍል 9 እና 10 የቀጠለ እንዲሁም የመጨረሻ የሆነውን ክፍል ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ኢንሻአላህ ተከታተሉን። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظا فتح ظا ألف ظا نون فتحنا ظان كاف دمعكو ظانكو ميم سكون ظانكم ظانكم ظا كسرى ظي يا سكون ظي نون فتحنا ظين كاف دمعكو ظينكو ميم سكون ظينكم ظينكم ظا فتح ظا يا سكون ظي نون فتحنا ظين كاف دمعكو ظينكو ميم سكون ظينكم ظينكم ዛዱ ማዙ እዚህ ጋር ዱማ ነው፣ ሙሉ ለሙሉ አልወጣም። ዱማ ማለት ይሄ ራሱ ነው። ዛዱ ማዙ ኑን ፈታና ዙና ካፍ ዱማኩ ዙናኩ ሚም ስኩን ዙናኩም ዙናኩም አይን ፈታ ዓ አሊፍ ዓ ኑን ፈታና ዓነ ካፍ ዱማኩ ዓነኩ ሚም ስኩን ዓነኩም ዓነኩም አይን ክስራ ዒ ያ ስኩን ዒ ኑን ፈታና ዒነ ካፍ ዱማኩ ዒነኩ ሚም ስኩን ዒነኩም ዒነኩም عين فتح يا سكون عي نون فتحنا عين كاف دماكو عينكو ميم سكون عينكم عينكم عين دماعو نون فتحنا عونا كاف دماكو عونكو ميم سكون عونكم عونكم غين فتح غا ألف غا نون فتحنا غانا كاف دماكو غانكو ميم سكون غانكم غانكم غين كسرى غي يا سكون غي نون فتحنا غينا كاف دماكو غينكو ميم سكون غينكم غينكم غين فتح غا يا سكون غي نون فتحنا غينا كاف دماكو غينكو ميم سكون غينكم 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 غين دماغو نون فتحنا غونا كاف دماكو غونكو ميم سكون غونكم غونكم فا فتح فا ألف فا نون فتحنا فانا كاف دماكو فانكو ميم سكون فانكم فانكم فا كسرى في يا سكون في نون فتحنا فينا كاف دماكو فينكو ميم سكون فينكم فينكم فا فتح فا يا سكون في نون فتحنا فينا كاف دماكو فينكو ميم سكون فينكم فينكم فادو مافو نون فتحنا فونا كاف دماكو فونكو ميم سكون فونكم فونكم قاف قا ألف قا نون فتحنا قانا كاف دماكو قانكو ميم سكون قانكم قانكم قا كسرى قي يا سكون قي نون فتحنا قينا كاف دماكو قينكو ميم سكون قينكم قينكم قاف قا يا سكون قي نون فتحنا قينا كاف دماكو قينكو ميم سكون قينكم قينكم قاف دماكو نون فتحنا قونا كاف دماكو قونكو ميم سكون قونكم فا فتح فا ألف فا نون فتحنا فانا كاف دماكو فانكو ميم سكون فانكم فا فتح فا ألف فا نون فتحنا فانا كاف دماكو فانكو ميم سكون فانكم فا كسرى في يا سكون في نون فتحنا فينا كاف دماكو فينكو ميم سكون فينكم فينكم فا فتح فا يا سكون في نون فتحنا فينا كاف دماكو فينكو ميم سكون فينكم فينكم فا دمافو نون فتحنا فونا كاف دماكو فونكو ميم سكون فونكم فونكم قاف قا ألف قا نون فتحنا قانا كاف دماكو قانكو ميم سكون قانكم قانكم قا كسرى قي يا سكون قي نون فتحنا قينا كاف دماكو قينكو ميم سكون قينكم قاف قا يا سكون قي نون فتحنا قينا كاف دماكو قينكو ميم سكون قينكم قينكم قاف دماكو نون فتحنا قونا كاف دماكو قونكو ميم سكون قونكم قونكم كاف كا ألف كا نون فتحنا كان كاف دماكو كانكو ميم سكون كانكم كانكم كاف كسرى كي يا سكون كي نون فتحنا كينا كاف دماكو كينكو ميم سكون كينكم كينكم
كافتا كا يا سكون كي نون فتحنا كينا كاف دمعكو كينكو ميم سكون كينكم كينكم كاف دمعكو نون فتحنا كونا كاف دمعكو كونكو ميم سكون كونكم كونكم لام فتحة لا ألف لا نون فتحنا لانا كاف دمعكو لانكو ميم سكون لانكم لانكم لام كسرى لي يا سكون لي نون فتحنا لينا كاف دمعكو لينكو ميم سكون لينكم لينكم لام فتحة لا يا سكون لي نون فتحنا لينا كاف دمعكو لينكو ميم سكون لينكم لام دمع لو نون فتحنا لونا كاف دمعكو لونكو ميم سكون لونكم لونكم ميم فتحة ما ألف ما نون فتحنا مانا كاف دمعكو مانكو ميم سكون مانكم ميم كسرى مي يا سكون مي نون فتحنا مينا كاف دمعكو مينكو ميم سكون مينكم مينكم ميم فتحة ما يا سكون مي نون فتحنا مينا كاف دمعكو مينكو ميم سكون مينكم مينكم ميم دمعمو نون فتحنا مونا كاف دمعكو مونكو ميم سكون مونكم مونكم نون فتحنا ألف نا نون فتحنا نانا كاف دمعكو نانكو ميم سكون نانكم نون فتحنا ألف نا نون فتحنا نانا كاف دمعكو نانكو ميم سكون نانكم نون كسراني يا سكون ني نون فتحنا نينا كاف دمعكو نينكو ميم سكون نينكم نينكم نون فتحنا يا سكون ني نون فتحنا نينا كاف دمعكو نينكو ميم سكون نينكم نينكم نون دمع نون فتحنا نونا كاف دمعكو نونكو ميم سكون نونكم نونكم واو فتحة و ألف و نون فتحنا وانا كاف دمعكو وانكو ميم سكون وانكم وانكم واو كسرى وي يا سكون وي نون فتحنا وينا كاف دمعكو وينكو ميم سكون وينكم وينكم واو فتحة و يا سكون وي نون فتحنا وين كاف دمعكو وينكو ميم سكون وينكم وينكم واو دمع و نون فتحنا وونا كاف دمعكو وونكو ميم سكون وونكم وونكم ها فتحة ألف ها نون فتحنا هانا كاف دمعكو هانكو ميم سكون هانكم هانكم ها كسرى هي يا سكون هي نون فتحنا هينا كاف دمعكو هينكو ميم سكون هينكم هينكم ها فتحة يا سكون هي نون فتحنا هينا كاف دمعكو هينكو ميم سكون هينكم هينكم هادو معه نون فتحنا هونا كاف دمعكو هونكو ميم سكون هونكم هونكم يا فتحة يا ألف يا نون فتحنا يانا كاف دمعكو يانكو ميم سكون يانكم يانكم يا كسرى يا سكون يي نون فتحنا يينا كاف دمعكو يينكو ميم سكون يينكم يينكم يا فتحة يا سكون يي نون فتحنا يينا كاف دمعكو يينكو ميم سكون يينكم يينكم يا دمع يو نون فتحنا يونا كاف دمعكو يونكو ميم سكون يونكم يونكم እንግዲህ የዛሬው ክፍል 11 ትምህርታችን ይህንን ይመስላል ኢንሻአላህ። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።